انضم إلينا من أربيل مراسلتنا ستير حكيم. ستير، آخر المعلومات. نعم، المعلومات الأخيرة هي ما صدر عن مدير مطار أربيل أحمد غوشيار، حيث أكد بأن حركة الملاحة الجوية لم تتأثر بهذا القصف الذي تعرض له المطار، وأيضا بيان مكافحة الإرهاب الذي قال بأن المطار استهدف بطائرة مسيرة مفخخة، ولم تكن هناك أي أضرار مادية أو بشرية، فقط اشتعلت النيران في الأراضي المحيطة للمطار وهي أراضي فارغة، وفرق الدفاع المدني وصلت إلى هذا المكان وتقوم حاليا بإخماد هذه الحرائق أو النيران التي اشتعلت في المكان. نحن الآن نقف على مدخل مطار أربيل، الحركة تبدو شبه طبيعية، ويبدو أن هذا الهجوم الذي أشارت المعلومات الأولية إلى أنه هجوم ضخم أو هجوم على أكبر من الهجمات السابقة التي تعرضت لها المطار، لكن يبدو أن حجم ما تم تداوله بداية ليس صحيح. المعلومات الأولية بحسب بيان مكافحة الإرهاب وأيضا التحالف الدولي تؤكد بأن الهجوم تم بطائرة مسيرة مفخخة، ولم تسجل أي أضرار مادية أو بشرية. يبدو أن هذا الهجوم سلمى جاء نتيجة أو جاء بعد توعد الأمين العام لكتائب سيد الشهداء أبو آلاء الولاء اليوم أو أمس، حيث قال بأنهم سوف يردون على الضربة الأمريكية التي استهدفت الحشد الشعبي على الحدود السورية العراقية في الأسبوع الماضي في 17 من حزيران. وأكد الأمين العام بأنهم سيقومون بعمليات نوعية ضد أمريكا في العراق وإقليم كردستان برا وجوا على حسب قوله. يبدو أن هذا الهجوم هو رد على ما تم الحديث عنه. يقال بأن هناك قوات كندية وأيضا أمريكية داخل هذه القواعد داخل مطار أربيل. هذه هي قواعد تابعة للتحالف الدولي تقع ضمن جزء من مطار أربيل، ويبدو أن هذه المنطقة هي التي تعرضت للهجوم وليس المنطقة المخصصة للمسافرين ولحركة الملاحة. نعم. شكرا لك ستير حكيم مراسلتنا من أربيل.